السلام عليكم، معاكم باسل. ازاي تشغل البلياردو على الكمبيوتر بأسهل طريقة جدا جدا لو جهازك ضعيف؟ تابع معايا الشرح عشان تستفاد، ويلا بينا للشرح على طول. اول حاجة هتروح على جوجل كروم، وبعدين تكتب نفس الاسم ده ال دي بلاير 9. تمام، وبعدين تعمل سيرش، وبعدين هتخش على اول موقع. زي ما انت شايف هيجيب لك الواجهة دي. تمام، كل اللي عليك انك هتضغط داونلود، هتحمله. تمام، وتختار مكان الحفظ اللي انت هتحفظه، المحاكي ده هتحفظه فين. انت تختاره وبعدين تعمل سيف وتنزله. انا اصلا منزله قبل كده فمش هنزله تاني. تمام، هو معايا اهو. انت هتسطبه طبعا وبعدين تنزله. كويس جدا. بعد ما تسطبه وخلاص كله تمام هتضغط عليه، هتفتحه بشكل عادي. تمام، هيفتح معاك بالشكل اللي انت شايفه دوت، بأسهل طريقة. وده أخف محاكي يا جماعة، تحملوا عليه اللي انتوا عايزينه. تمام، يعني تطبيقات، برامج، ايا كان من المحاكي ده. كويس جدا. انا دلوقتي اصلا كنت محمل لعبة البلياردو قبل كده. انت بقى لما تيجي تحملها هتعمل ايه؟ كل اللي عليك انك هتضغط هنا. تمام، وبعدين على جوجل بلاي ستور اهو. هو طبعا هيطلب منك انك تسجل بالجيميل والباسورد، فانت هتسجله. هيفتح معاك بالشكل ده. هتكتب طبعا البلياردو. تمام، اتبول اهي، وبعدين هتعمل انستول. طبعا لو انت بتسجل حسابك بالفيسبوك، فانت هتنزل كمان الفيسبوك عشان اللعبة تخش معاك بالفيسبوك. تمام، انا طبعا بسجل حسابي بالفيسبوك، فسجلت حسابي بالفيسبوك وحملته. كويس جدا. هتيجي عند خطوة الاعدادات، هتضغط هنا وبعدين على الاعدادات، وبعدين على اعدادات الجهاز. هتخلي ديت على شاومي 12 اس الترا. تمام، زي ما انتم شايفين، اعمل لكم زوم عليها عشان تشوفوها كويس. تضغطوا على دي وبعدين حفظ الاعدادات. زي ما انتم شايفين لما تفتحوا لعبة البلياردو هيكون معاكم شغالة بكل بساطة. دلوقتي لو انت عايز تكبر الشاشة هتضغط على F11. زي ما انت شايف الشاشة هتكبر معاك بشكل عادي وبأسهل طريقة جدا جدا. زي ما انتم شايفين اللعبة دخلت معانا اهو بشكل عادي. تمام، واللعبة خفيفة جدا جدا. وليكن تعالوا نلعب اي حاجه كده، خش ب100. تمام، طبعا اللي ضدكم بيبقوا اندرويد. تمام، عشان ده طبعا محاكي اندرويد اصلا، فاللي ضدكم بيبقوا اندرويد، ونادر لما تلاقي محاكي. بس كده، ده كان شرحنا النهارده. اتمنى يكون الفيديو عجبك. ما تنسوش اشتراك ولايك عشان نستمر في المحتوى. كان معكم باسل من قناتكم بيس تكنولوجي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.